Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo من la montante. Bien sûr, وصلنا le 7e palier من بعد ما دخلنا le palier 6 bis ou le palier 6 remontada. درنا أحسن remontada، دخلنا كاع اللي تحطو، وصلنا ل 2000 درهم دابا. دونك اليوم ديمونش، اليوم آخر جورني في لا بروميير ليغ. كاين دي زيكيب اللي لاعبين على une place qualificative pour la Champions League، كاين des équipes لاعبين على une place qualificative pour la Europa League، وكاين des équipes لاعبين على الطيور. دونك كاين بزاف ديال لي زونجو ديفير، يعني كل فرقة لعبة على حاجة. حنا اليوم غادي نكونسونطراو سبيسيالمون على واحد لو ماتش. بيان سور غنعطيكم واحد اون بتيت اناليز ولا واحد لابيرسو على لي ماتش تقريبا كاملين، وفي الاخر غنعطيكم لو شوا فينال اللي غادي نلعبوه بيان سور. وإلا دخل راني غنوجد اون دوزيام فيديو ديال لو 8 بالي غتكون في السيريا. دونك الا دخل هاد لو 7 بالي غنحطو لو 8 بالي ديريكتومون مور هاد لو ماتش. جيسبر انه غادي يدخلوا، جيسبر اننا غادي نكارطونيو اليوم. بيان سور مبقاوش اخر جورني في لا بروميير ليغ، لي شامبيون بداو كيساليو، دونك خاصنا حتى حنا نساليو لو بلو طو بوسيبل. بون اليوم لو ماتش ديالنا هو بيان سور لا غروند افيش بين ليتشستر ومانشستر يونايتد. هذا سي ان ماتش بين 3 دو كلاسمون اللي هي مانشستر يونايتد و 5 دو كلاسمون اللي هي ليتشستر. الفرق بيناتهم ان سول بوين ديكار، يعني مانيو عندها 63 بوين، ليتشستر عندها 62 بوين، و تشيلسي en 4e بلاص عندها 63 بوين. دونك دو بروميير فيو كنشوفو بلا ليتشستر الى ربحات اليوم غدوز لا تشامبيونز ليغ. ليتشستر الى تعادلات اليوم وخسرات تشيلسي تقد دوز لوجيكمون بالغول افيراج لا تشامبيونز ليغ. جو بونس في لي فاس ا فاس ديريكت مع تشيلسي عندهم لافونتاج. ليتشستر الى خسروا اليوم مشات ليهم لا تشامبيونز ليغ. مانشستر يونايتد خاصها ان سول بوين، ان بوين غادي دوز لا تشامبيونز ليغ. تشيلسي حتى هي ميم شوز، خاصها ان سول بوين و دوز لا تشامبيونز ليغ. حنا في ليطا دو فورم ديال هاد لي دو زيكيب، مانشستر يونايتد ريست سور 2 ماتش سون فيكتوار. خسروا ان ماتش في لا كوب ضد تشيلسي 3-1، وتعادلوا لور ديرنيي ماتش كونتر ويست هام 1-1. هاد الماتش اللي تعادلوه كانوا خرجوا على بزاف ديال الناس. سينون بوغ ليتشستر سي اون ايكيب اللي ابري لا ريبريز من بعد الكونفينمون بسبب الكورونا فيروس رجع لو نيفو تري موين، ما رجعوش كيف ما كانوا قبل. دونك بزاف يلا عندهم 2 فيكتوار تقريبا شي 7 ماتش ولا 8 ماتش. ليكيب ني با اون توب فورم، عندهم دي زابسون، عندهم دي بليسي. يعني كما قلت لكم بحال الماتش الاخر كونتر توتنهام ما كاينش بيرن شيلويل، ما كاينش فوكس، ما كاينش ماديسون، ما كاينش بيريرا، ما كاينش سويونتشو، ما كاينش امارتي، تقريبا لا ديفونس كامله ما كايناش. بوغ مانشستر يونايتد لي دو ديفيت خسروا كونتر تشيلسي في لاكوب حيت كانوا لعبوا دوزيام ايكيب، ولو ماتش الاخر بان بلي ليكيب بدات كتعيا حيت ما عندهمش، ما كيطونيوش ليفيكتيف بزاف، ما عندهمش لي جوور بزاف اللي غادي يبدلوهم. عندهم ان 11 هو اللي كيلعب تقريبا كاع لي ماتش، دونك بانت عليهم شويه ديال العيا. ولكن جو بونس تعادلوا الكونتر ويست هام دار لهم واحد الالكترو شوك يخليهم اليوم يدخلوا لو ماتش باغيين يربحوا. سورتو انهم كي انفيزاجيو يجيبوا لعابه كبار، جابوا برونو فرنانديز، يعني العام الجاي لوجيكمون غادي يبغيو يلعبوا لا تشامبيونز ليغ. بون لو شوا ديالنا حنا في هذا الماتش هذا، واخا لاكوط طاحت، ولكن غادي نشوفوا كيفاش غادي نخرجوا نوتر برونوستيك. بيان سور باينه دوبل شونس ديال مانشستر يونايتد، سي ليكيب فافوريت
لاكوت ديالها كانت 1.40 البارح، دابا نقصات بزاف. دونك مان يونايتد دوبل شونس، و لو ماتش لوجيكون مغاديش يكونوا فيه بوتا بزاف، يكون مزير. نقدروا نلعبوه اندر 6 جولز كوت 1.40. لوجيكمون سا دوفري باسي، لوجيكمون غادي يدخل. دونك فوالا 2800. بغيتو بلوس دو ريسك كاين ميم دوبل شانس. توتال جولز اندر 5 جولز كوت 1.50 حتى هي 2000 3000 درهم. دونك هذا لو بروميي شوا، هذا نورمالمون لو شوا فينال. وي لو شوا فينال اللي غادي نلعبوه، ولكن غنعطيكم اون اوتر اناليز على دوطخ ماتش. دونك نمشيو عندنا ان اوتر ماتش اللي انتريسون، هو كريستال بالاس كونتر توتنهام. كريستال بالاس 14e كونتر توتنهام 7e. توتنهام لعب على اون بلاص كاليفيكاتيف بور لا يوروبا ليغ، يعني خاصها تربح. و نورمالمون الولفز تقد تخسر اليوم ولا يقدو يتعادلوا كونتر تشيلسي بيان سور، دونك يقدو يتكاليفيو. يعني توتنهام خاصها تربح و90 شنو غيوقع في الماتش ديال الولفز. توتنهام ملي شدهم مورينيو كانوا دازو اون موفيز بيريود، ولكن دوبوي لا ريبريز ils sont en top forme. يعني تقريبا شي 7 ماتش ولا 8 ماتش يلا خسروا ان سول ماتش كونتر تشيفيلد، و لو 3 ديرني ماتش كاملين ربحوهم. ربحوا ارسنال 2-1، وربحوا ربحوا اخر ماتش ليستر 3-0. دونك ils sont en top forme. كريستال بالاس الا دخلتو تشوفوا لي ستاتيستيك ديالهم ولا ريزولطا ناقصين بزاف، غير الخسارات شي 7 ماتش سويفو ما تيخسروا، ما لاعبينش على الطيوح، يعني ضمنوا انهم يبقوا في بريمير ليغ. لو اونترينور سينو مع ان كونت رينوفلو مع لو كونطرا، دونك يزيد معاهم عام، يعني ما خاسر والو. توتنهام لعبه على اون بلاص كاليفيكاتيف بور لا يوروبا ليغ، مورينيو باغي يلعب يوروبا ليغ العام الجاي، دونك لوجيكمون توتنهام ما غاداش تخسر هذا الماتش هذا، غادا تربحو كوت 1.50. بانت ليا ايبر لوجيك زوينه، غادا تدخل نورمالمون. بيان سور توتنهام شي مرات كعودتنا هذه سوربريز، ولكن اليوم جو بونس انها تدخل. المهم فوالا عندكم هاد لو شوا هذا. انا غنلعب البيت بويلدر ديال مان يونايتد حيت هو لو شوا ديالنا فينال. جيسبر انه غادي يدخل، وغادي تكون اون اوتر فيديو الا دخل بيان سور. هذا غتكون اون اوتر فيديو في ماتش ديال السيريا حتى هي راه واجده. دونك فوالا لا فامي فوقسانو، جيسبر ان لو تيكي غادي يدخل، و جيسبر ان ما تكونش شي سوربريز هاد الماتش هذا بيان سور. الله ما تنساوش un maximum de part de like, un maximum de commentaires pour la motivation pour le soutien. بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم. اخر جورني نبغيو كلشي يربح، ما كرهناش فريمون، ما كرهش ان لوجيك غادي يدخل باش كلشي يربح، و لنا عوده ان شاء الله.